السلام عليكم خوتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو ديال اليوم. اليوم ان شاء الله كاينه appartement كتواجد في مدينة طنجه، مورورا، الطريق ديال تطوان. كما كتشوفوا هاد appartement كتفتح الباب كتفتح على الصالون. كما كتشوفوا هذا هو الصالون، جا على الواجهه. الصالون كبير تبارك الله، مصلوحه، plafond ديالها كلشي ديالها مزيان، مشمشه مهويه. الصراحة الله اللي زوينة بزاف. كطلل السرجم ديال الصاله كيطلل على الطراسه. كما كتشوفوا هذه هي الصاله، يمكن لكم ديروا ديك الصويرات اللي كيجيو في الجناب تفرقوا بهم الصاله بين ال couloir، يمكن لكم تعدلوهم. هذا هو يعني الجهة ديال ال couloir. كما كتشوفوا ال plafond، الدار يعني غير ادخل واسكن. يعني صراحة الله فيها شوية ديال الاصلاحات، ولكن شي حاجة اللي بسيطة بزاف. هذه كما كتشوفوا الطواليت عزكم الله. كذلك هنا كاينه واحد البيت، كاينه فيها جوج البيوت وصالون كوزينه وجوج ديال الباركيوات. كما كتشوفوا هذا بيت مشمش حتى هو ومهوي، كتبقى فيه الشمس نهار كامل. كما كتشوفوا حتى هو بالباب ديالو. هذا بيت نعاس، يمكن لكم تعملوه بيت الجلاس، يمكن لكم تعملوه بيت نعاس، يعني نتوما كتبقى ديك الساعات نتوما حرين، يعني كل واحد والذوق ديالو، كل واحد الاختيار ديالو. هذا البيت هذا كبير تبارك الله، كما كتشوفوا معايا راه داخل فيه بلاكار. ها نتوما شوفوا بلاكار كبير تبارك الله كيهز لكم. كذلك هنا لا بغيتو تزيدوا بلاكار اخر. وكما كتشوفوا هنايا كاين الباب ديال السكة كتخرجنا من الطراسه، وكاين هاد البلاكار هذا ممكن تعملوا فيه ال bagage، اي bagage ما كتحتاجوش، بحال les valises، بحال مثلا شي حاجة اللي ما كتحتاجوهاش بحال الاحذية. وكما كتشوفوا الطراسه راه هي دايرين لها الشبيك على حساب ال sécurité. وكما كتشوفوا هانتوما حيت هي جات من السطح يعني ومزيونه بزاف الصراحة، مشمشه مهويه، ما كتبرد ما حتى شي حاجة. وكذلك الصراحة الله البني ديالهم صحيح بزاف والصح والعمل، ماشي بحال يعني appartement اخرين اللي كنشوفوهم كيتاشروا اولا يعني كيبردوا. هادو تبارك الله راهما الصح عندهم الصح يعني زوين بزاف. وهنا كما كتشوفوا كندخلوا للكوزينه، الكوزينة حتى هي جات زوينة بزاف وكبيره. ها نتوما شوفوا هذه الرخامه ديالها. كذلك يمكن لكم تدوروها كاملة بلاكارات من التحت ومن الفوق كما كتشوفوا. ها نتوما يمكن لكم تزيدوا تبدلوا الديكور ديال الكوزينة كما بغيتو. المهم هذه راها البيع. كذلك فيها هذا الباركو هذا اللي مشمش. وبالنسبة للواجهة يعني فيها ثلاثة الواجهات كما كتشوفوا معايا. ها نتوما الشمس كتقيل فيها نهار كامل تبارك الله. بالنسبة للدار كاملة فيها الشبابك، واللي بغاها مرحبا. كما كتشوفوا هاد ال appartement بالنسبة لل métrage ديالها فيها 73 متر بلا تيراسه، يعني ما دخلاش فيها التيراسه. بالنسبة للثمن كنقولوا 37 مليون، ان شاء الله كاينه مفاهمه، اللي بغاها مرحبا. جات في الطبقة الخامسة، كاينه في طنجه مغا كبيرة.